قسط كبير ومسقط بقلبه هالدجاجات. شايفين شلون عندي قطع وردات مقطعين هيك، شايفين؟ وعندي هون جناحات فاتحهم بهالشكل، شايفين شلون؟ اليوم رح نشتغل معكم يابي بقلاية بروستد، خليكم معنا لآخر الفيديو. بنبلش نرش لهم رشة كاري، وبننزل عليهم بالملح، وبنحط لهم رشة زنجبيل، وبننزل فيهم بالفلفل الأبيض، بنرشهم هيك بالهيل الناعم، بعدين رشة الماجي، ننزل فيهم شوية ليمون، وهلا بننزل فيهم بشوية من عصير البرتقال، وننزل تحريك فيهم. وهلا بنجيب طشت فاضي وننزل بقلبه طحين، وهلا بنجيب طشت صغير ونحط بقلبه بيضة، ونحط لهم هلا مي، هلا بنحط لهم رشة ملح وبنحركهم. هلا نلكهم بالطحين، شايفين شلون؟ أول شي بننزل فيهم بالطحين، نخفقها هيك منيح، بعدين ننزل فيهم بالبيض. شايفين شلون؟ لك وين رحت بالطشت يا بي؟ شايفين شلون بهالشكل؟ ها بنحطها هيك هلا هيك مع جنب. لك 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 هاتيها. هلا بنرد بنحطها بالطحين، شايفين شلون؟ بعدين ننزل فيها ونرد بالبيض هيك، شايفين شلون؟ هيك بهالشكل نغمسها هيك منيح. سو با با با، شايفين شلون على الشكل؟ رح نكمل الباقي ونرجع لكم. هلا حمي الزيت معنا، بسم الله، بننزلهم هيك من دون ما نحركهم. شايفين شلون؟ هذا الصوت المنغنغ، هي بدها وحدة الله يهنيها يا ابي. لا تنسوا تعملوا subscribe. صار وقت نقيمهم. شايفين شلون؟ هذا البروستد مشكلة. اوه، شايفين على المنظر هذا؟ هاد بده وحدة الله يهنيها يا ابي. هاد البروستد المشكلص، هي بدها وحدة الله يهنيها يا ابي. ناخدها هيك، ننزل فيها هيك بهالصوص. صحتين وهنا.